استني يا علا حبيبتي. ايه يا محمود؟ حقك عليا يا علا، ما تزعليش. انا مش زعلانه يا محمود، خلاص اتعودت منهم على كده. لا يا حبيبتي، مفيش حاجه اسمها اتعودتي على كده. طول ما انا عايش محدش يقدر يزعلك. وخلي بالك انا بتكلم معاهم كتير، بس مش لازم يكون قدامك يا علا. انا عارفه يا محمود. بس مهما كان هم اهلي. انا عارفه يا محمود. لازم تقدري موقفي يا علا، بس في نفس الوقت ما اقدرش اخلي حد ابدا يجي عليكي ولا يظلمك. انت عارف يا محمود ايه اللي مزعلني؟ ان انا ما بعملش معاهم حاجه وحشه. عمرهم ما طلبوا مني حاجه وقلت لهم لا. كل اللي هما بيطلبوه مني بعمله. بس منى بقى الله يسامحها، مش عارفه ليه يا محمود بحس انها ما بتحبنيش. عشان انت احسن منها يا علا، احسن منها باخلاقك وتربيتك وتدينك. الدنيا كلها بتحلب بادبك يا علا، واذا كانت دلوقتي بتسلط اهلي عليكي، بكره يعاشروكي اكتر واكتر ويعرفوكي زي ما انا عارفك يا علا. هيعاشروني ايه تاني يا محمود؟ ما احنا بقالنا سنين هنا، اتجوزتك هنا وخلفت هنا، وهم زي ما هم. كل ما بحس ان انا بقول لهم حاضر وبعمل لهم اللي هم عايزينه، بحس ان هم بيجوا عليا اكتر. خلاص بقى ما تضايقيش نفسك، واللي عايزه ربنا هيكون. اسمعي كلامي بس وكبري دماغك، عشان يا حبيبتي صحتك وما تتعبيش. ماشي يا محمود، ربنا يخليك ليا. ويخليكي لينا يا حبيبتي. لا حول ولا قوه الا بالله. هعمل فيكي ايه بس يا امي؟ لولا ان انت امي كان بقى ليا معاكي تصرف تاني. ليه بتعملي كده؟ لو علا وحشه معاكي اقول دي بتتمنى لك الرضا ترضي، وانت ما بترضيش وعمرك ما هترضي. ربنا يهديك يا امي. هو انت كل ما تشوفني مبسوطه تنكد عليا؟ انا ولا نكدت ولا قلت لك اي حاجه. انا بس بقولك خفي اللي بتعمليه شويه. علا غلبانه وطيبه. وانا بقى اللي مش طيبه؟ ماشي يا حبيبي، براحتك. بدل ما بتحاولي تقومي ما بينها وما بين امي، ما تحاولي تبقي زيها. ابقى زيها ازاي وامك وابوك بيحبوني انا اكتر منها؟ ويا ريت عاجب. الا انت كمان مش مستكفيه، عماله تعملي اكتر واكتر وتشيليهم منها. على فكره انا بشوف بعناية كل حاجه، وبلاحظ ان محمود اخويا متضايق، وعنده حق بصراحه، لان مراته غايه في الادب والاخلاق، وكفايه تدينها واخلاقها العاليه. يا سلام، يعني هي اخلاقها عاليه وانا اللي اخلاقي نازله الارض؟ بقولك ايه، انا نصحتك وخلاص. مش انت مراتي اهو، بس انا اكتر واحد معترض برضو على تصرفاتك واسلوبك وطريقتك. هل بتشوفي علا بتكلم محمود بالطريقه اللي انت بتكلميني بها دي؟ وانت بتشوف محمود على طول معترض على تصرفات علا زي ما انت معترض على تصرفاتي كده؟ هي ما بتعملش زيك، بالعكس انا بحس انها غلبانه وطيبه. احساسك مش في محله يا حبيبي، او بمعنى اصح احساسك غلط يا حسين، ويا ريت تخليك في نفسك بقى. المره دي انا هسكت، ودي اخر مره هسكت فيها. المره الجايه لو حسيت ان كلكم جايين عليها تحت، انا هوقفك عند حدك قدام الكل كله. قصدك ايه يعني؟ قصدي زي ما انت سمعتي، انا مش هشوف الحق بعناية واسكت عنه. والدور اللي انت عايشه فيه ده لميه شويه، والله بتغيري منها اعملي زيها. مين دي اللي بتغير من مين؟ انت في حاجه حصلت لك في عقلك ولا ايه؟ بقى انا غير من دي؟ لازمتها ايه عشان اغير منها؟ على الاقل ليها لازمه بالنسبه لجوزها وولادها، وكفايه ان هي مهنيه جوزها. لا بينزل يقولوا علا بتعمل لي ولا منكده عليه عيشته. وانت بقى اللي مراتك منكده عليك عيشتك. والله انت ادرى. انا مش هرد عليك وهشتكيك لماما بكره. اعملي اللي تعمليه، ما بقاش اللي بتعمليه ده يجيب معايا نتيجه. ماشي، ماشي يا حسين. انا رايح اقعد مع العيال شويه قبل ما انام، هم دول اللي بيخرجوني من المود اللي انا فيه معاكي. بقى كده بقى بتدافع عنها؟ طب وماله، بكره هعمل الحاجه اللي خليكوا كلكم تقفوا تدافعوا عنها بقلب قوي، وهوريك يا حسين انا ولا هي. هي يا محمود انت لسه نايم؟ هي يا محمود، يا محمود اصحى هتتاخر على الشغل. صباح الخير يا علا يا حبيبتي. صباح النور يا محمود، اصحى بقى اتاخرت. صباح الخير يا حبيبه قلبي. صباح النور يا محمود، ايه اللي اخرك قوي كده؟ ده انا من قبل ما ادخل اصلي واحضر الفطار وانا لاقياك نايم، وحاولت اصحيك قبل ما اصلي وبرضه ما رضيتش تصحى. معلش كنت تعبان قوي يا علا. سلامتك يا حبيبي، الف سلامه. الله يسلمك يا حبيبتي. طب يلا بسرعه يا محمود، ادخل الحمام وتشطف على بال ما انا احضر الفطار لحسن خلاص هيبرد. لا يا حبيبتي، في ثانيه هتلاقيني عندك. صحيح. خير يا محمود؟ العيال راحوا المدرسه ولا ايه؟ يا حبيبي مشوا. ربنا يخليكي لينا يا علا، حتى العيال وهم رايحين المدرسه بتخليني مش حاسس ان هم ماشيين. يا حبيبي واحنا لازم نصحيك ونعمل دوشه يعني؟ ما احنا لازم نراعيك برضه. وبعدين يا محمود انت بتتاخر قوي في الشغل، لازم تنام كويس وتاخد راحتك من النوم. ربنا يخليكي ليا يا علا. ويخليك ليا يا حبيبي. يا رب اكرمنا يا رب وارزقنا برزق كبير من عندك. صباح الخير يا ماما. صباح الفل يا منى. ايه حسين نزل؟ يا حبيبتي نزل من هنا وانا نزلت لك على طول. بقول لك ايه يا ماما، انا عايزه اقول لك على حاجه قبل ما علا تنزل. خير يا منى، في ايه؟ الدور عليا النهارده في الترويق وانا بصراحه مش قادره. خليني انا اللي اعمل الاكل وهي تروق وتغسل المواعين. ماشي مفيش مشكله، هي كلها عمايل. ربنا يخليكي ليا يا ست الكل، مع اني عايزه اشتكي لك من حسين. ليه عمل لك ايه؟
عمال امبارح يدافع عن علا قوي ويقول لي انتوا كلكم جايين عليها. اصل انا طول عمري ولادي طيبين واي حد بيصعب عليهم، عشان كده اللي زي علا دي تصعب عليهم بسرعه. انا هسكت يا ماما عشان خاطرك، وبكره يعرفوها على حقيقتها. صباح الخير يا ماما. صباح الخير يا منى. اهلا. صباح النور يا علا. اهلا يا علا. صباح النور. انا هدخل يا ماما احضر الاكل بقى. شوفي عايزه تعملي اكل ايه النهارده؟ لا يا علا، روقي انت النهارده واغسلي المواعين وسيبي الاكل لمنى. هل ليه يا ماما في حاجه ولا ايه؟ مش الدور عليا في الاكل النهارده؟ اسمعي الكلام يا علا، مش كل حاجه لازم تنهدي عليها. خلاص ماشي حاضر، بس يا ريت تعملي الاكل حلو ما تستعجليش عليه. حاضر يا ماما. ربنا يخليكي ليا يا ست الكل. يلا يا منى خلصي بسرعه. حاضر من عينيا الاتنين. صباح الخير يا حاج. صباح النور يا حاج. انا عايز حد يعمل لي فنجان قهوه بسرعه، لحسن قايم من النوم دماغي مصدعه. عندك منى وعلا جوه. لا انا هخلي علا اللي تعمله لي. علا بتعمل لي فنجان حلو. هي علا اعملي لي فنجان قهوه. حاضر يا عم من عينيا. تموت انت على حاجه علا. قلت لك 100 مره انا ما بفرقش، منى عندي زي علا والاتنين عندي زي بعض بالظبط، لان الاتنين واخدين ولادي، ولو فرقت ما بينهم يبقى بفرق ما بين ولادي، وانا عمري ما فرق ما بين ولادي ابدا. ماشي يا حاج بتقول حكم، اصل الحب ده حاجه من عند ربنا، وانا بحس ان علا دي لئيمه. لئيمه في ايه؟ بتعمل ايه عشان يدل على كده؟ البنت من ساعه ما دخلت بيتنا وهي في منتهى الادب والاحترام، ده كفايه تدينها. مش دي يمكن تكون ستاره عشان تعمل اللي هي عايزاه؟ هتعمل ايه؟ بطلي اللي انت بتقوليه ده. انا بعامل الاتنين زي بعض، محدش عندي احسن من التاني. ماشي يا حاج، هي اللي انت شايفه. هو ده العقل يا حاج. اوعي تخسري ابنك عشان انت ما بتحبيش مراته، وطول ما ابنك مبسوط المفروض انت كمان تبقي مبسوطه. ماشي يا حاج. ما يلا يا حسين اتاخرنا على تحت. اصبري يا منى او اسبقيني وانا هنزل وراكي. انت عارف النهارده الجمعه وبيبقى مضغوط من الصبح، انا هنزل اسبقك. ماشي يا حبيبتي. ما انا لازم انزل اسبقك عشان اللي في دماغي يحصل، او انا هفضل مستنياك. جمعه مباركه عليكم يا رب. تعيش يا بنتي. امال فين محمود يا علا؟ وانت فين حسين يا منى؟ بيلبس ونازل. هو انا كمان بيلبس ونازل. طب يلا شدوا حيلكوا بقى شويه. طب انا هدخل بقى على المطبخ عشان نخلص المواعين بسرعه. هو انا يا ماما اعمل ايه؟ انا مطلعه حاجه الاكل يا علا، والشقه متروقه مش عايزه ترويق. خليك انت ومنى في المطبخ عشان تلحقوا تخلصوا. حاضر من عينيا الاتنين. صباح الخير يا بابا. صباح الخير يا ماما. صباح الفل يا حبيبي. اهلا يا ابني. صباح النور. اتاخرت كده ليه؟ الصلاه قرب. معلش يا بابا. صباح الخير جميعا. صباح النور يا حبيبي. ايه يلا بينا نتوكل على الله. يلا بينا. جمعه مباركه عليك يا حبيب قلبي، وعليكم يا رب يا ولادي. انا خلصت يا ماما الحاجات كلها بتاعتي. ماشي يا علا، انا هطلع بقى اغير هدومي قبل ما هما يجوا. ما انتي لابسه اهو يا علا. معلش يا ماما، اهو من ريحه الاكل برضو. طب ما تتاخريش، احنا مش هنقعد نستناكي يا علا على بال ما تخلصي. لا والله هخلص على طول. ايه يا منى انتي لسه ما خلصتيش؟ يا حبيبتي قربت اخلص اهو. 5 دقايق بالظبط وهخرجلك. لسه 5 دقايق؟ ليه يا بنتي كل ده؟ ايه ده يا نهار ابيض؟ في ايه يا منى؟ في ايه؟ تعالي بسرعه. الحقيني يا ماما. ايه يا بنتي مالك؟ فيكي ايه؟ الخاتم بتاعي يا ماما، قلعته وحطيته على الحوض عشان كنت بغسل مواعين. هو بعدين ايه اللي حصل؟ هي سهر يا ماما ان علا لطشته وطلعت. يا لهوي، ايه اللي انت بتقوليه ده يا منى؟ وانت عندك حل تاني؟ اشمعنى هي اللي بتطلع تغير هدومها؟ ما انا قاعده انا كمان اهو. ولا طلعت عشان تخبيه فوق؟ انا مش عارفه اعمل ايه، مش قادره اصدق اللي انت بتقوليه. لا صدقي. هي يا حاجه خلصت ولا لسه؟ تعالى يا حاج شوف اللي احنا فيه. خير في ايه؟ في ايه يا ماما؟ وعلا فين؟ الست هانم طلعت على فوق، سرقت الخاتم بتاع منى وطلعت. ايه يا ماما اللي انت بتقوليه ده؟ دي الحقيقه يا عم محمود. ايه الكلام اللي بيتقال ده يا منى؟ ابدا يا حسين، انا دخلت اعمل الحاجات انا وهي، وقلعت الخاتم وحطيته على الحوض عشان ما يتدهولش من الاكل والمواعين. خلصت وما لقيتوش، وعلا خدت بعضها وطلعت على شقتها، وواخده حجتها انها تغير هدومها. اخرسي قطع لسانك. انا مراتي عمرها ما تمد ايديها على حاجه ما تخصهاش. انت بتقولي خلاص يا محمود، ولا انت مش مصدق ان مراتك تاخد الحاجه؟ لا صدق. ايه ده انتوا جيتوا؟ معلش اتاخرت عليكم. ايه ده؟ هو في ايه يا محمود؟ هتقولي لها ولا اقول لها انا؟ علا انت طلعتي شقتنا تعملي ايه فوق؟ كنت بغير هدومي يا محمود. ما انت عارف ما بحبش اقعد على الاكل بهدومي اللي انا طبخت فيها. اصل منى بتقول ان انت خدتي الخاتم بتاعها. انا هاخد الخاتم بتاع منى اعمل بيه ايه؟ يا جماعه صدقوني انا قلعت الخاتم ومش لاقياه. وما دورتيش عليه ليه كويس؟ انا قلبت عليه الدنيا، وخش دور انت كمان يا حسين. انا واثقه ومتاكده ان علا اللي خدته. والله العظيم ما حصل، والله العظيم يا محمود ما خدت حاجه. هي اوعي تحلفي يا علا، انا مصدقك. يعني ايه مصدقها يا محمود؟ يعني كلنا واقفين بتكدبنا وتصدقها هي؟ تقدر تقولي الخاتم فين؟ ده شيء ما يخصناش يا ابني. طب ما تدور. انا مش هدور يا بابا، ومش هكذب مراتي،
وكل واحد ليه حريه الاختيار يصدق اللي عايز يصدقه. انا مراتي بنتي ناس مش جايبها من الشارع. انت حتى مش مدي نفسك فرصه ان انت تصدق حد، تقرر من نفسك من غير ما تتاكد. والله العظيم يا محمود ما خدت حاجه، وطلعت بس عشان اغير هدوم. انا هطلع افتش شقتك يا محمود. اهلا وسهلا بيكي، اطلعي قدامي وواثق انك مش هتلاقي حاجه. يلا يا علا. انت متاكده يا منى من اللي انت بتقوليه؟ ايوه يا عمي متاكده. هي اصلا كان من زمان عينها على الخاتم اللي في ايدي ده، واول ما جبته قعدت تبص لي فيه كتير، وانا واثقه ان هي اللي خدته. والله اعلم خبيته فين. وعلى فكره ممكن ماما تطلع دلوقتي ما تلاقوش في الشقه، عشان اكيد هي عامله حسابها ومخبياه في حته محدش يعرف يتوقعها. ايه رايك يا حسين في اللي بيحصل ده؟ مش عارف يا بابا، مش عارف، بس انا واثق ان علا عمرها ما هتعمل كده. يا ابني ما كل حاجه باينه قدامنا اهي، معقوله الغيره توصل لكده؟ الله اعلم. ايه يا امي، في حاجه تانية؟ اديكي فتشتي البيت حته حته. الله اعلم يا محمود مراتك مخبياه فين. برضو مفيش فايده فيكم؟ عايزين تصدقوا الكلام من غير حتى ما تفكروا؟ والله العظيم انا ما خدت حاجه، وبعدين انا هاخد حاجه ليه؟ هو انا ناقصني ايه عشان اخد حاجه منها؟ اصل انت من ساعه ما هي جابت الخاتم دوت وانت عينك عليه يا علا. لا والله العظيم ابدا، ده بالعكس. انا قلت لها ربنا يبارك لك فيه وتزوديه كمان، ولا عمري بصيت لها في حاجه. وخلي بالك وانا في المطبخ انا ما شفتش حاجه على الحوض، ولا شفتها قلعت حاجه اصلا. علا، ما تتكلميش تاني وما تبرريش لحد تاني. اللي يصدق يصدق واللي ما يصدقش هو حر. قصدك على مين يا محمود؟ قصدي على اي حد يا امي، ايا كان هو مين. بقى كده بقى مصدق مراتك ومكدبنا احنا. شفتي بعينيكي عشان تتكلمي؟ ايوه شفت مرات اخوك وهي خارجه تصرخ وبتقول الخاتم اتسرق منها، وكانت هي ومراتك بس جوه. وشفت مراتك خارجه تجري عشان تطلع فوق وتعمل حجتها انها تغير هدومها، مع ان عادي يعني هدومها ما كانش فيها حاجه. امي وقفي الكلام لحد كده في الموضوع ده، انا مش هسمح بكلمه تاني في الموضوع ده، وانا اللي هتصرف. هتتصرف تعمل ايه يعني يا محمود؟ بكره تعرفي ان شاء الله. ماشي يا محمود. والله العظيم ما خدت حاجه يا محمود، والله العظيم يشهد ربنا ان انا بريئه. من غير ما تحلفي يا علا، انا مش جايبك من الشارع يا حبيبتي، انا جايبك من بيت ومش اي بيت. انا مش عبيط عن تربيتك ولا اخلاقك، ومش هسيب حد يظلمك تاني. انا اللي سكت من الاول لما امي وابويا وكلهم كانوا بيعاملوكوا معامله وحشه، وانت كنت بتتغاضي عشان خاطري، وكنت برضه بتنزلي تخدميهم وتقولي ثواب لله. لكن الظاهر ان محدش يعمل ثواب في الزمن ده. حقك هردهولك يا علا. انا مش عايزه حاجه يا محمود، بس ما تزعلش مني، انا هفضل في شقتي مش نازله. ومين قالك ان انا عايزك تخرجي من شقتك؟ اصبري بس يا علا، اصبري وهتشوف انا هعمل ايه. حسبي الله ونعم الوكيل. هو الظلم بقى عيني عينك كده؟ ياه. ايه يا حاجه طمنينا. هطمنك على ايه يا حاج؟ ما لقيتش حاجه. زي ما منى قالت بالظبط، اكيد شالته وخبيته في حته تانية. انا برضو قلت كده يا ماما بس احنا مش واثقين ان هي اللي خدته. يا ابني، ما هما الاتنين كانوا مع بعض جوه. تفهم بقى يا حسين، انا طول عمري علا دي ما بستريح لهاش. اعمل ايه بقى يا ماما؟ انا بحب الخاتم ده وكان غالي عليا، وحسين كان جايبولي هديه. معلش يا منى معلش، ان شاء الله هنلاقيه، وان شاء الله ربنا هيظهر الحقيقه. اخس عليك يا علا، لا حول ولا قوه الا بالله. والله يا ماما لو كانت قالت لي ان نفسها تلبسه شويه انا كنت اديتهولها. انت عارفاني حنينه وما بحوش ابدا اي حاجه عن اي حد. عارفه يا منى عارفه، ما لو كانت قالت احسن ما كانت مدت ايدها وخدته. بس هنقول ايه بقى، اهو اللي حصل حصل. ايه يا علا، انت قاعده هنا؟ ايوه يا محمود قاعده هنا. انت لسه بتعيطي يا علا؟ غصب عني يا محمود، حاسه بالظلم جامد قوي. ربنا مش هيسيبك مظلومه يا علا، وهيجيب حقك تالت ومتالت. اول حق واول اعتبار هردهولك يا علا ان احنا هنسيب الشقه دي. هي اللي انت بتقوله ده يا محمود؟ احنا هنسيب الشقه؟ ايوه يا علا، انا اجرت شقه تانية، وساعه زمن والعمال جايين ينزلوا العفش بتاعنا ده كله، وهيفرشوا لنا كمان هناك. بس دي تكلفه جامده عليك يا محمود. مالكيش دعوه بيا يا علا، كرامتك عندي اغلى من اي حاجه في الدنيا. ربنا يخليك ليا يا محمود. ويخليكي ليا يا علا، انا استحاله اقبل ان حد يظلمك ابدا يا علا. يعني انت واثق من براءتي يا محمود؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ طبعا واثق فيكي اكتر من نفسي كمان. طب وهتعمل ايه بباباك ومامتك؟ سيبيهم كلهم عليا يا علا، انا هعرف اتصرف. المهم انت يلا جهزي حاجتك، جهزي حاجه الولاد في الشنط، عشان على ما العمال يخلصوا تكوني جهزتي الهدوم ينزلوها هي كمان بالمره. حاضر يا محمود. يا رب خليك معانا يا رب. ايه صوت الدوشه اللي بره ده؟ احسن يكون حرامي بياخد حاجات من على السلم. بالراحه لو سمحت انت وهو، نزلوا الحاجات بالراحه لحسن تتكسر. محمود، هو في ايه وبينزل ايه؟ محمود تعالى. خير يا امي، في ايه؟ ايه الحاجات اللي بتنزلها دي يا محمود؟ ده العفش بتاعي يا امي. العفش بتاعك؟ ليه؟ انا همشي من البيت ده يا امي، هعزل. ايه اللي انا بسمعه ده؟ تعزل يعني ايه؟ وازاي ما ترجع لناش في حاجه زي كده؟ وهو انتوا كنتوا رجعتولي لما اتهمتوا مراتي انها خدت الخاتم؟ عشان مراتك. ايوه عشان مراتي يا امي،
انا مراتي ما خدتش حاجه. لا خدت يا محمود، وكله بعد كده هيظهر ويبان. ايوه كله هيظهر ويبين. يا حاج، يا حاج تعالى شوف ابنك. في ايه يا حاجه؟ وايه صوت الدوشه اللي بره دي؟ ابنك منزل عفش وهيعزل. صح الكلام ده يا محمود؟ ايوه يا بابا، انا همشي ده بعد اذنك. وهو انت خليت فيها اذن؟ ما انت خلاص عملت اللي عايزاه الست هانم. هي مراتك هتبعدك عننا ولا ايه يا محمود؟ لا يا بابا، انا مش هبعد عنكم، وهفضل اجيلكم عشان ربنا امرني ببركم. واول اللي علمتني كده هي مراتي المتدينه الاخلاق، بنت الناس المحترمه اللي لو لفيت الدنيا كلها مش هجيب ضفرها. استهدى بالله يا محمود ورجع العفش مكانه، والايام كفيله تحل اي حاجه. معلش يا بابا حقك عليا، انا همشي يعني همشي وخلاص، انا جهزت كل حاجه، وبرضه هبقى اجي ازوركم بعد اذنك يا بابا. شفت يا حاج ابنك؟ انا مش عارف بصراحه، بس اكيد مراته موقفها وحش بعد اللي حصل ده يا حاج. مين هيأمن لها تاني تخش بيته؟ خلاص سيبيهم يمشوا، مع السلامه. انت عايزها تستفرد بيه بره؟ بقول لك ايه، انا مش عايز وجع دماغ، مش كل شويه مشاكل. مش علا دي اللي بتعمل مشاكل؟ اهي ماشيه، سيبيني بقى استريح شويه. بقى كده يا علا؟ بقى بتضحكي على ابني عشان تاخديه بره؟ طول عمرك مش سهله ابدا. ماشي يا علا. ايه يا منى، خلاص استريحتي؟ هو انت مش هتلاقي حد يتكلمه غيري؟ ما هي لو كانت كويسه ومحترمه ما كانتش حطت نفسها في الموقف ده. انت عارفه ان علا كويسه ومحترمه، بس بصراحه لحد دلوقتي ما عنديش تفسير اللي حصل. يبقى تسكت بقى خالص، وخلي بالك انا برضو زعلانه، لان انا اللي هشيل شغل البيت كله، ولا تلاقيك فرحان فيا. بقول لك ايه، خلاص خلصنا، اخويا هو ساب البيت ومشي. يا ريت تنتبهي بقى لبيتك ولعيالك، وتشيلي نفسك من المواضيع دي كلها. ياه، هم ونزاح. انا لو عارفه ان ده اللي هيحصل كنت عملته من زمان، بدل ما بقالها سنين وايام كبسه على انفاسي. الحمد لله. مبسوطه يا علا؟ انا خليتهم فرشوا لك الشقه زي ما تكون شقتك بالظبط. فعلا يا محمود، انا حاسه ان انا لسه هناك. ربنا يخليك ليا يا محمود. دي شركه غاليه يا علا، بس مفيش حاجه تغلى عليك، هبقى اخصمهم من مصروف البيت. اخصمهم يا محمود، انا موافقه. بهزر معاك يا علا، وهفضل كل يوم اقول لك انا اسف. انا اسف عشان اتهنت في بيت اهلي، وده البيت اللي المفروض كان يحفظ كرامتك. كل حاجه كنت مستحملاها عشانك يا محمود، كفايه حنيتك وطيبتك عليا، دي عندي بالدنيا وما فيها. يلا يا حبيبتي حضري لنا الاكل بقى، احسن جعانين خالص. من عينيا يا محمود. الحمد لله يا رب، الحمد لله انك قدرتني ان اشيل عنها الظلم شويه، وانا واثق في عدالتك، وان شاء الله الحق هيبين. ايه ده؟ ده الخاتم اللي اتهمت فيه علا. منى، انت يا منى؟ في ايه يا حسين بتزحق كده ليه؟ الخاتم بتاعك في الدولاب محطوط. خاتم؟ خاتم ايه؟ انت فاهمه كويس انا بتكلم عن ايه؟ الخاتم اللي اتهمت فيه علا، الخاتم ده كان معاكي ومخبياه؟ كنت فاكره ان الحقيقه مصيرها مش هتبان ولا ايه؟ انا ما كنتش لاقياه، انت لقيته؟ لسه مصره تكملي في كدبك يا شيخه؟ اتقي الله. بقول لك ايه، خلاص خلصنا. لا ما خلصناش يا منى، وابويا وامي لازم يعرفوا الحقيقه. ازاي يعني يعرفوا الحقيقه؟ هو في ايه؟ انا مراتك على فكره. يعني ايه مراتي؟ يعني هساعدك على الظلم؟ طب وربنا؟ ربنا اللي شايفني وشاهد عليا. ربنا بيقول لك استر. استر على ايه؟ استر على الظلم؟ على انك ظلمتي انسانه بريئه ما عملتش حاجه؟ كل ده عشان شويه غيره، عشان شفتي امي وابويا بيعاملوكي احسن منها، بدل ما تعتبريها بقى زي اختك وتقفي جنبيها، لا ساعدتيهم وساعدتي نفسك. ياه. طب عشان خاطري يا حسين ما تقولش لباباك ومامتك حاجه، وعلا كده كده مشت، وانا والله العظيم ما هعمل حاجه تاني. اقسم بالله ما هيحصل، ولو هتوصل لطلاقك يا منى لا هعمل كده. استنى استنى بالله عليك، هعمل ايه دلوقتي واتصرف ازاي؟ انا كنت مخبيها كويس، اكيد وانا ببص عليه نسيته بره. انا مش عارفه اعمل ايه. انت متاكد يا ابني من اللي انت بتقوله ده؟ ايوه يا بابا متاكد، وانا صممت ان انا انزل اعرفكم. لا حول ولا قوه الا بالله. هي يعني علا طلعت مظلومه وبريئه؟ ايوه يا امي، وغلطتنا ان احنا صدقناها ساعتها وما تاكدناش الاول قبل ما نقول لهم. طب واخوك اللي ساب البيت ده؟ لازم محمود يرجع تاني، ونرد له كرامته وكرامه مراته. انا هتصل بيه. ايوه يا حاج بالله عليك كلمه واقنعه انه لازم يرجع هو وعلا. الو. ايوه يا محمود يا ابني. ايوه يا بابا، ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله يا حبيبي، انت عامل ايه وعلا عامله ايه؟ علا كويسه يا بابا الحمد لله، اول مره تتصل بيا من ساعه ما مشيت وتسالني عن علا. محمود يا ابني، انت لازم تجيب علا وترجعوا. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده يا بابا؟ مش هرجع عندك تاني يا حبيبي، ما خلاص براءة علا ظهرت. ايه اللي حضرتك بتقوله ده؟ يعني ايه براءة علا ظهرت؟ يعني لقينا الخاتم عند منى. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب ان انت نصفتنا. ارجع يا ابني، ارجع عشان خاطر انا وامك، عشان لو جرالنا حاجه تبقى جنبنا. قول لمراتك حقها علينا، احنا عارفين ان احنا غلطنا في حقها كتير. معلش يا ابني، مش عارف يا بابا، عشان خاطر يا محمود، لو بتحبني يا ابني هشوف وهرجع لحضرتك يا بابا. مع السلامه. الله يسلمك.
ايه يا حاج قالك ايه؟ لسه هيفكر ويرد علينا. ربنا يهديك يا محمود. يا علا، يا علا، ايه يا محمود، خير في ايه؟ ربنا ظهر براءتك يا علا. ازاي يا محمود؟ لقوا الخاتم عند منى. الحمد لله، الحمد لله يا رب انك نصفتني، والله ما كنت خدت حاجه. طب هي ليه تعمل معايا كده؟ سيبك بقى من الدموع دي دلوقتي، الحمد لله ان ربنا كرمنا. انا كنت واثق من براءتك يا حبيبتي. الحمد لله يا محمود. دلوقتي ابويا وامي عايزيننا نرجع هناك تاني، انت رايك ايه يا علا؟ مش عارفه يا محمود، مش هقدر احط عيني في عينيهم تاني. لا ده انت اللي هتقدري تحطي عينيك، هي اللي مش هتقدر تحط عينيها يا علا. لا يا محمود، خلينا عايشين بعيد احسن عشان خاطري يا محمود. بس انا خايف ابويا وامي يغضبوا عليا يا علا، انا برضو مش عايز ازعلهم. خلاص فكر وشوف هتعمل ايه يا محمود، واي قرار هتاخده انا معاك فيه والله. حتى لو جيت عليا وقلت لنا نرجع، هغصب على نفسي وارجع عشانك، عشان كفايه اللي انت عملته معايا قبل كده. بالله عليكم تقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي؟ ارجع تاني لاهلي؟ انا مش عايز اظلم علا ولا اجي عليها ولا اغصبها انها ترجع في مكان هي مش حباه، وفي نفس الوقت مش عايز اكون عقل اهلي. بالله عليكم تقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي، وعارف ان بعد كده كله هيعمل لها الف مليون حساب، خصوصا بعد ما براءتها ظهرت. عايز راينا بما يرضي الله؟ خليك زي ما انت بعيد انت ومراتك، منع للمشاكل. واكيد انت جربت الفرق ما بين بيت العيله والبيت والسكنه بره. وبعدين انت بتقول مش عايز تبقى عاقل اهلك، مين قال لحضرتك ان ده يبقى عقوق؟ انت هتزورهم وتودهم وتشوف طلباتهم، واللي قالك ان انت تطلع بره بيت العيله ده يبقى اسمه عقوق؟ ده بيضحك عليك، لان البني ادمه اللي ظلمت دي ايه موقفها دلوقتي؟ طب وبنت الناس اللي سابت بيت اهلها وجت عاشت معاك واتظلمت في بيت اهلك واتهموها باتهام زي ده، موقفها ايه؟ وازاي حتى لو سلفتها هي اللي لفقت لها التهمه، ازاي اصلا يعيشوا مع بعض بعد كده؟ احسن لك عشان تحافظ على مراتك وكرامتها، خليك قاعد في شقتك زي ما انت، وابعد عن مشاكل بيت العيله، وانت تبر اهلك براحتك، لكن ما يجيش ده على حساب مراتك. وانت بنفسك اللي قايل انها انسانه متدينه ومحترمه وبنت ناس. وبعدين انا عايزه اقول لحضرتك على حاجه، هل كل المتجوزين خارج بيت العيله عاقين ابوهم وامهم؟ لا طبعا. ان شاء الله حتى تروح لهم كل يوم وتبرهم، بس بلاش ترجع تاني. خليك بعيد انت ومراتك وعيالك، استمتعوا بحياتكم طالما مراتك بنت اصول انسانه محترمه. وده رايي يا استاذ محمود، واستنى بقى راي المتابعين هيقولوا لك تتصرف ازاي وتعمل ايه. واول حاجه عايزين نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، علشان دي الحاجه الحلوه والحسنه اللي هتقعد لي وتقعد لكم ان شاء الله. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناه واللايك الجميل وتعليقاتكم الحلوه قوي اللي بتفرحني. وبالله عليكم ما ننساش اللايك والتعليق الجميل، عشان دي الحاجه الوحيده اللي بترفع الفيديو، وبالذات اللايك لانه بيساعد الفيديو انه يوصل لاكبر عدد من المشاهدين، عشان ان شاء الله القناه تكبر وتكبر بكم يا احلى عيله في الدنيا. وفي الاخر استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.